مرحبا بكم جميعا، صباح الخير. في البنك الدولي، في كافيتيريا البنك الدولي سنقوم بمناقشة مثيرة الاهتمام. معي السيد مسعود أحمد رئيس مركز التنمية العالمي، ونقوم بالحديث وسنقوم بدعوة الجمهور عندما نستطيع بذلك. وممكن أن تعطيني نبذة كمقدمة وسأستهل الجلسة. سياق جلستنا هي صعبة بالنسبة للدول النامية، وتحدثنا كثيرا عن الأزمات المتداخلة التي تواجه الدول وعدم المساواة التي تواجه العالم، إضافة إلى الاستجابة لجائحة كوفيد، والتي جعلت الدول النامية متخلفة عن الركب، وشكلت ضغوطا على الدراسة والتعليم وغيرها من مؤشرات التنمية التي بدأت تعكس الكثير من المكاسب، لأنها تضيف إلى هشاشة الدول وبتفاقم أزمة الغذاء. فالكثير من المزارعين يواجهون ضغوطا إضافية بسبب عدم توافر الأسمدة، وهناك مخاطر لمواجهة مجاعات وسوء التغذية. فهذا السياق العام التي تدعو للكثير من تغيير للسياسات التي تواجه دول عدة لمواجهة التضخم والزيادة في أسعار الفائدة والتغيرات الحاصلة. ومن جهة البرمجة، البنك الدولي كان بصدد استجابة لجائحة كوفيد، والآن يواجه سلسلة جديدة من الأزمات جراء غزو روسيا لأوكرانيا. فالأزمات بدأت تتراكم وتتسارع، فالبنك حاليا يواجه طفرة مفاجئة بدأت مع جائحة كوفيد، والآن نواجه زيادة إضافية. وبهذا السياق مرة أخرى مرحبا بك أحمد. أنا أدرك أنك تدرك هذا المجال بشكل كبير من تاريخك، فتحدث قليلا عن نفسك وعن عملك كرئيس لمركز التنمية العالمي. شكرا ديفيد، سعيد جدا للعودة هنا. أحد الأمور والمراحل الهامة بالنسبة لي أن عملت أكثر من عقدين من الزمن في البنك الدولي، فكأنني الآن عدت إلى بيتي مثل ما ذكرت للتو. هذه حاليا نواجه انتكاسة للمكاسب الإنمائية، فما تواجهونه في مؤسستكم وما تقوم به مؤسسة النقد، صندوق النقد العالمي أيضا كلها أزمات تواجه الوقود، الغذاء والأسمدة التي ارتفعت أسعارها، كل الدول تعاني من هذه الأزمات والأزمات السابقة. وما لا ندركه في الغالب أن نحن هنا في واشنطن، هنا غالبية الجميع يرتدي كمامات، وهذا حصل في أوروبا واليابان والدول الغنية، بحيث غالبية سكانها أخذوا التطعيم. فنرى أن تعاملهم مع الجائحة كأنها شيء ماضي من الماضي، وربما 1 من 6 أو 1 من 7 حصلوا على التطعيم المطلوب، ولكن ما زالت الجائحة جزء من حياتنا هذه السنة والعام المقبل. وربما ننطلق من هنا مثل ما ذكرت ديفيد. البنك تقدم بعرض 170 مليار لمجابهة التمويل الطارئ المطلوب أثناء 17 شهرا مقبلا، وأثناء جلسات البنك في هذا الربيع شاهدتم استمرارية لتلك الأزمات، إضافة إلى الحرب على أوكرانيا وزيادة أسعار الغذاء. لكن أود أن أعرف وجهة نظرك
عندما تتحدث مع الدول المختلفة وصانعي السياسات، كيف ترى أثر هذا الأمر على الدول الأشد فقرا، أو تلك التي لديها دخل محدود أو تلك التي لديها دخل متوسط، سواء فيما يتعلق ب ما هو جاري أيضا في القطاع الخاص وازدياد أسعار الفائدة وكيفية تعطي السياسات الضريبية مع هذا الأمر. شكرا جزيلا مسعود. البيانات سيئة جدا منذ لقائنا في هذا الربيع، ونحن توقعنا هذا الأمر. وفي الأسبوع المنصرم في أوروبا، الوزراء التنمية من الدول السبعة الكبار التقوا في برلين، ووزراء الصحة أيضا اجتمعوا في بان، وشاركت في هذه الاجتماعات شاهدت كيفية تعطي هذه القيادات وقلقهم حول هذا الأمر، وأيضا رغبتهم في التعرف على كيفية مساعدة الدول الأكثر عرضة للفقر، وأيضا بما في دول الشرق الأوسط من ناحية الهشاشة ومن الناحية التمويلية. أظن أن الرسالة الموحدة والمهمة في ظل تباعد العالم من الاتكال على الطاقة الروسية، فلذا مهم جدا الحصول على مصادر جديدة. وأثناء تطلعنا لما هو مقبل في العامين والثلاثة أعوام المقبلة، أن هذه الأزمة القصيرة الأمد ستعتمد فداحتها على الإنتاج العالمي. فعندما يقوم المزارعون بالحصول على الأسمدة المطلوبة، ندرك أيضا أن في الاقتصادات المتقدمة غالبية المزارعين سيحصلون على ما يرغبون به من أسمدة، ولكن على حساب الحصول على الإمدادات تلك التي كانت ستصل إلى العالم النامي. أيضا استخدام واستغلال الطاقات النظيفة، منها استخدام الغاز المسال الذي بدأ يصدر إلى أوروبا، فقاموا الآن في الدول النامية باستخدام الديزل واستخدام طرق غير نظيفة للحصول على الطاقة. وهنا تأتي العجالة والطارئ الذي تتسم بهذه الأزمة. فكلا الجانبين يواجه الأسعار المرتفعة بشكل مفاجئ، ولذا علينا أن نركز على الحلول، ومنها الحصول على إمدادات هائلة. ولكن الحلول التي غير حاضرة في الأذهان هي التقسيم المتكافئ للجميع لما هو متوافر تحت أيدينا من مصادر. وبالضبط هذا ما حصل قبل 18 شهر فيما يتعلق بالتطعيم المتوافر، لأن كان هناك شح في هذه الإمدادات، وللتو أدركنا هذا الأمر، بما أن كان في السابق هناك فرصة للدول الغنية أن تحصل على ما ترغب به من هذه الإمدادات، ولكن انتهى بنا المطاف بأن نقوم بالتخلص من الفائض، وكان ممكن أن ترسل لمساعدة وحماية العاملين في الصفوف الأمامية من موظفي الصحة. فارق إضافي إذا فكرنا بكمية الأموال التي كانت مطلوبة للحصول على اللقاحات لم تصل إلى الجوانب المعنية، وكانت قليلة جدا، فلم تسمح للدول النامية حتى تصطف وتحصل على اللقاحات المطلوبة، لكن لم تكن هناك أموال كافية. ولكن في هذه الأزمة الراهنة حجم الاحتياجات المالية أكبر بكثير، لأن الطاقة والغذاء والأسمدة تشكل جزء كبير من التكلفة عالميا مقارنة باللقاحات. لذا نحتاج إلى أفكار مبتكرة جديدة، وأود أن أوضح الفارق بين ما حصل مع أزمة اللقاحات، لأن الدول الفقيرة لم
تحصل على عقود ممكن تنفيذها، لكن في هذه الحالة الراهنة لم يكن لك تخصيص ل من أجزاء كبيرة من الناتج المحلي الإجمالي، لكن كانت الدول الاقتصادات المتقدمة قامت بالحصول على حصة أو نصيب الأسد. أود أن أتحدث عن الأزمات، لكن أود أن أتحدث قليلا عن موضوع آخر، مدركا أن مجموعة البنك الدولي قامت بالكثير من الأعمال في العوامل غير المنصرمة في مجال مكافحة التغير المناخي. وفي الاجتماعات المنصرمة الربيع الفائت كان هناك حديث حول هذا الأمر، والبنك الدولي والمؤسسات الإنمائية الأخرى يجب أن تقوم بأشياء بجهود إضافية أم مغايرة لمجابهة التغير المناخي أو للعمل في مجال المصلحة العامة الدولية، ومثل ما قالت الوزيرة جانيت يellen وزيرة الخزانة الأمريكية. والبنك الدولي وكمؤسسة يجب أن يفكروا مثل ما ذكرت بطريقة مبتكرة تتعدى ما يقومون به على مستوى قطر إلى قطر آخر. فهناك تركيز أكبر على ما يسمى بتحقيق المصلحة العامة الدولية بما فيها الإقراض، لأن الأسهم زادت والديون ارتفعت. هل هناك مسألة تتعلق بالقيام بعملكم بشكل مغاير أو التركيز على الدول ذات الدخل المحدود أو ذات الدخل المتوسط أكثر؟ فكيف تقومون بهذا الأمر للاستجابة لهذه الرسائل من المساهمين في البنك الدولي للتركيز على تحقيق المصلحة العامة العالمية ومكافحة التغير المناخي؟ صحيح، من المفيد جدا عقد مثل هذه المناقشات، لأن هذا يحث على توجيه البنك في الاتجاه الذي يسير به، ولكن هذا يعني أيضا أن يكون هناك تطور سريع للبنك الدولي. تحقيق المصلحة العامة الدولية تعني أن يكون الأثر ليس فقط على البلد ولكن على البلدان، يتعدى نطاق مساعدة القطر بذاته أو بعينه. فمثل ما ذكرت فيما يتعلق في أزمة اللقاحات بسبب أيضا الطفرة التي صاحبت هذه اللقاحات وتدفق اللاجئين الذين يعبرون الحدود يؤثر على الجميع. لذا البنك تطور بسرعة لمواكبة هذه التغيرات، وواحد منها مثل ما تعرف البنك الدولي يعد طبعا أكثر مؤسسة تنفق في اتجاه مكافحة التغير المناخي مقارنة بالمؤسسات التمويلية الأخرى، وزاد هذا الدور بشكل كبير في مجال التمويل فيما يتعلق بالتمويل جهود مكافحة التغير المناخي. وجانب آخر مما نرغب بالقيام به في مجال خطة عملنا لمجابهة التغير المناخي هو أن نتعدى هذه الطموحات والوعود والمؤتمرات. وعندما يتعلق الأمر بالتغير المناخي يجب أن نتحدث عن مشاريع فعلية تقوم بالحد من انبعاثات الغازات الدفيئة، وممكن أن أناقش هذا الأمر بشكل مفصل، وهناك نقاش حي حول ما هو جاري لإحداث التغيير. لذا نحن في البنك الدولي وضعنا خطة طموحة لمجابهة التغير المناخي، وبما فيها إضافة جهود مكافحة التغير المناخي وفي جهود متكاملة مع خططنا الإنمائية. وليس المسألة مدى الإنفاق على أي مشروع، ولكن مدى أثر هذا المشروع وكيف ممكن أن نعمل مع الحكومات حتى يقوموا فعليا بإنفاذ مثل هذه المشاريع. لذا نقوم حاليا بتشخيص جديد لتقاريرنا الإنمائية من كل قطر
على حدة وما تقوم به الدول للحد من انبعاثات الغازات الدفيئة، وهذا تم الترحيب به من قبل المجتمع الدولي والدول السبعة الكبار، ونقشت على جميع المستويات والأصعد إيجابي. ونحن في البنك الدولي نسير في هذا الاتجاه، لذا علينا أن نركز أثناء حديثنا عن المشاريع أن يجب أن تتسم بأنها مشاريع مساعدة لحماية البيئة، بما فيها تسرب الميثان، بما فيها مشاريع تقوم بالاستجابة لهذا الأمر. ما هي الأنابيب التي تتدفق من هذا البلد أو تعبر ذاك البلد، وتلك التي تأتي مثلا من روسيا التي بدأت تو شن هذه الحرب، وكيفية التعاطي مع المنشآت ومحطة توليد الطاقة باستخدام الفحم، والمستخدمين من الصناعات المختلفة مثل صناعة الصلب والأسمدة. وفي أوزبكستان ما الذي تقوم به حتى تقوم بالحد من كثافة هذه الانبعاثات. لذا البنك الدولي يعمل مع هذه الدول التي تقوم بالمساهمة في هذه الانبعاثات بشكل كبير، وهذا ما نقوم به كمؤسسة تمويلية دولية، ونحن ندفع في هذا الاتجاه، خاصة هذا الذي يهم الدول ذات الدخل المحدود، لأنهم لا يقومون بضخ توليد هذه الانبعاثات، ولكن هم الأكثر تأثرا بها. تم فعلا الترحيب بهذه الجهود من قبل المجتمع الدولي بشكل كبير، وما نرغب بالعمل به هو التقدم في هذا المجال حتى نقوم بالتعارف وتحديد المشاريع الأكثر أثرا. وهذا لم يكن المسار المتبع من المؤسسات الإنمائية في السابق، لذا نقوم حاليا بتحديد المشاريع التي تتسم بالفعالية والكفاءة. نعمل مع دول مختلفة، مع أفريقيا الجنوبية وفيتنام والهند والصين حول تبني مثل هذه المشاريع. إذا مضينا قدما يعني ونظرنا إلى 10 سنوات المقبلة، والنظر في الدول ذات الدخل المتوسط ومشاركة البنك الدولي في التعاطي معها، قد نرى رؤيتين. هو ببساطة أن نعمل مع كل بلد وفقا لأولويات هذا البلد، قد يكون التغيير المناخي أو التعليم وهكذا، وقد نركز على مكافحة التغيير المناخي في قطاعات مختلفة. وفي مكان آخر قد نقول ببساطة أننا يجب أن نكون مؤسسة إنمائية ومؤسسة لمكافحة التغير المناخي، وهذا ما سنقوم بعرضه كخيارات لدول الدخل المتوسط، ليس لأن الأمور الأخرى ليست مهمة، ولكن هذه المجالات التي يرغب مساهمو البنك بالتركيز عليها. وببساطة أردت أن أستشف منك عندما تتطلع إلى المستقبل، هل تعتقد في هذا الطيف من الخيارات إلى أين ترى مسار البنك الدولي؟ هناك ميل إلى التركيز على الأمر. لدينا 35% من التزاماتنا وتعهداتنا أن تكون تركز على هذا المجال، ولكن ما أظن أنه مهم هي جودة هذه القروض سترتفع. يعني أثر قرض بمعدل $1,000,000,000 قد يحدث تغيير، لكن ليس لديه أثر كبير، ولكن في المقابل قد يكون هناك قرض بمعدل $1,000,000,000 ولكن لديه أثر أكبر. فنحن نتحدث عن جودة الإقراض سترتفع، لكن لأن عندما نتحدث هذا لا ينتقص من المجالات الأخرى، من غذاء الأطفال والمساواة والتكافؤ بين النوع الاجتماعي والحد من العنف ضد المرأة وغيرها من الأولويات لن يتم التغاضي عنها، لكن الإنفاق على مكافحة التغير المناخي سيكون أكبر جزء من أولوياتنا فيما يتعلق بمسألة الإقراض. عندما نتحدث عن 100 مليار سنويا كمستوى إقراض كبنك
دولي لوحده كمؤسسة تمويلية. بقية الدول مثل السبعة الكبار ينفقون بشكل كبير، لذا من صعب عليهم أن يقولوا على البنك الدولي أن ينفق أكثر. لا نود إلا أن نركز على أن العالم يجب أن يقوم بالإنفاق بشكل أكبر، وما هو متوفر من تمويل يسمح بالمجتمع الدولي. أعتقد أن we did some work at CGD. A couple of our colleagues looked at the projects that were done by some of the climate funds, and just to try and see what is the unit cost in terms of ton of carbon averted. And first thing is that a lot of the projects don't have the numbers to be able to make that call, and that already is a problem. You know, we need to have the data to be able to decide what's the best use of limited resources. And then where you do have the data, the variation in the dollar cost per ton of carbon varies from 1 to 50. And there's no reason why we should be having such a wide variation. And that's basically because we haven't yet introduced the discipline that comes from so many years of doing effective project preparation, project evaluation, supervision, appraisals that help to make sure that you get the best value for money and the money's going to get limited. No matter how you look at it, the needs are going to be multiples of what is going to be available. So I'm very much in favor of that. Could we, I know we could run out of time soon probably, so I do want to go to another topic, if I may, which you have been very vocal about, David, personally. ما أنتم تتحدثون عنه بصورة كبيرة والمؤسسة تعمل عليه، وهذا هو قضية العبء المتنابي للقروض التي لا يمكن استدامتها. هنالك قد أقضي كثير من الوقت لكي أشرح لك ما هي المشاكل التي تواجهها الدول، ولكن ما يثير اهتمامي هو أمران. الأول ولعدة أسباب، وأنا أقدر وجهة نظرك في هذا الخصوص، المشكلة سوف تصبح أسوأ هذا العام مما كانت عليه في العام الماضي. على الأغلب هذا العام سريلانكا لن تكون الدولة الوحيدة التي سنراها. بإمكاني أن أفكر في عدد أكبر من الدول، وأعتقد أن البنك الدولي قد قال أن العدد سوف يكون أكثر من ذلك، وأن هذه الدول سوف تعاني من أزمة في إدارة ديونها. ولكننا كمجتمع دولي يبدو أننا غير قادرين على القيام بأي شيء إزاء ذلك. أعرف أن هنالك طرق مختلفة لجعل الإطار يعمل بصورة أفضل، وأن نضع تعريفا أفضل للمعاملة المقارنة، وأن نضع جداول زمنية، وأن نحضر أو نجلب القطاع الخاص للعمل. كريستالينا قالت من صندوق النقد الدولي قالت نفس الشيء، والجميع يشير إلى المشكلة. ولكن سؤالي لك أن الوقت يمر والدول تقع في ورطة، ونحن علينا أن ننظر في كيفية إصلاح هذا الأمر. والآن نحن في نهاية شهر مايو ولا أرانا نصل بصورة أقرب للتحول من التشخيص إلى إيجاد الحلول. كيف نمضي إلى الأمام؟ نعم، القيام بشيء ما، والتبعات هنا أن كثير من الدول تدفع الكثير من المال مقابل ديونها، وبالتالي هنالك أسعار أعلى لكل شيء، ونرى أسعار الفائدة أيضا ترتفع، والجهات المقرضة هي أكثر ثراء، وهذه هي مشكلة كبيرة. وهنالك نواحي مختلفة تتعلق بهذه الأزمة، ولكن لكي نتفادى عدم وجود شفافية في التعاقد في المستقبل وإعادة الجدولة، لا يمكننا أن نقوم بذلك. علينا أن نمنع هذه المشكلة من أن تتفاقم، ولكن كل يوم نرى عقود تقوم الجهات المقرضة بوضعها للدول المقترضة دون وجود أي إفصاح وكشف عن البيانات. الصين
تضع مثل هذه الشروط في العقود، ولا يرى أحد أي شخص هذه العقود، وهذا بالتالي يخفض من نسبة المساءلة. وبالتالي علينا أن نضع مبدأ الشفافية في التعامل مع الحكومات ذات السيادة، ونقوم بمثل هذا العمل مع أيدا فيما يتعلق بالقروض المستدامة وتمويلها وعملية تمويلها. وهذا يعمل في دول أيضا بحيث تكون هنالك بعض المعايير التي تحكم قيامها بالاقتراض، وعلينا أن نرى ما هو الضغط الذي ترزح تحته هذه الدول من قبل الجهات المقرضة. هم يعرضون عليهم الأموال بأسعار فائدة مرتفعة، وهم يقولون لديكم 10 سنوات أو 20 سنة لكي تقوموا بإيفائها. فيما يتعلق بما يمكننا أن نقوم به هو أن نشرك مجموعة 7 ومجموعة 20 ونقول لهم لماذا لا نضع عملية أقوى، نعمل مع صندوق النقد الدولي ونرى كيف بإمكاننا تحسين هذه العملية بحيث نعيد جدولة الديون للدول التي ليس بوسعها دفعها. زامبيا هي إحدى الدول التي تدخل في هذه العملية الآن، ولسوء الحظ بدأوا هذه العملية قبل عام، ولكن حتى الآن الجهات المقرضة لم تجتمع. وأنا اقترحت للمجموعة قبل أسبوع أنه عوضا عن تشكيل لجنة للجهات المقرضة نسمح لتلك الجهات المقرضة بأن تعقد اجتماعا شهريا يجمع القطاع الخاص وجميع الجهات المقرضة بما في ذلك الصين، لكي نرى ماذا يجري ونعمل على كل قضية على حدة حتى نتمكن من حلها. إحدى الأفكار التي نتداولها هي أن نقوم بتحليل لاستدامة الديون، وأن يقوم البنك الدولي وصندوق النقد الدولي بمراجعتها، وبالتالي سيكون هنالك إجماع في الآراء أن دولة معينة بحاجة إلى إعادة جدولة ديونها. هنالك أشياء ملموسة تجري، ولكن حيث نجلس الآن هذه العملية معطلة، وهنالك دول تدفع المزيد من الأموال بشكل شهري إلى الجهات المقرضة. نريد أن نشرك القطاع الخاص ونريد أن يراه يتخذ زمام المبادرة. وهنالك أيضا لتعليق الديون التي ترأستها مجموعة 7 في اجتماعاتها في العام 2020. هذا كان طوعي بالنسبة لأن جزء كبير من الديون لم يكن سوف يخفض. وتذكروا ما حدث حتى مع الدول الفقيرة، استمرت في الدفع شهر بعد شهر من خلال مديري ممتلكاتها. أعتقد أن هذا الأمر استثنائي. أرى أننا هنا نجلس بعد 18 شهرا من إعلان الإطار المشترك، ولم تتمكن أي دولة بعينها من الدخول في هذه العملية. وأنت قلت أن يتطلب الأمر شهرا كاملا لانعقاد اللجنة، والآن لدينا سريلانكا تفتقر إلى الأموال كل يوم، ليس بجعبتها أي أموال، ولا يمكنها أن تحصل على برنامج من صندوق النقد الدولي لأنها تتوجب عليها أن تحصل على ضمانات من الجهات المقرضة. وبالتالي هذه الدول عالقة في حلقة مفرغة. ويبدو لي كما قلت أن البنك الدولي وصندوق النقد الدولي عليهم أن يحسنوا هذه العملية. إذا فكرنا في مجموعة 20 والتي هي تشكل أكبر صاحب للأسهم، مالك للأسهم في مجموعتنا، وفيما نرى مبادرة تعليق الديون قد أطلقت في العام 2020، الكلمة التي كنا نراها بصورة مستمرة هي أن الأمر سيكون طوعيا بالنسبة للقطاع الخاص، ولكن كنا نقول يجب حذف هذه الكلمة لأن
هنالك مفاوضات على الإعلان الختامي، والإعلان الختامي يقول أن الأمر طواعي بالنسبة للقطاع الخاص، وهذا النقاش للاقتصادات الكبرى من الصعب أن ندخل فيه لأن هنالك مجموعات مختلفة وكثير منها هي جهات مقرضة، وهذا هو إحدى التحديات. وهنالك أيضا موطن للقوة الذي نجلبه، وهو أن مجلسنا يساعد الدول النامية أكثر من أي مؤسسة عالمية، وبالتالي البنك الدولي بإمكانه أن يكون صوتا لهذه الدول حتى في مجموعة السبعة على سبيل المثال. مثل ما حصل في الأسبوع الماضي كنا مجرد مراقبين، ولكن الإعلان الختامي بنفسه يكتب من قبل الدول المشاركة. بإمكاننا أن نقترح عليهم بعض المقترحات، ولكن هذه هي طريقة عمل هذه العملية، ونعمل مع الدول لكي نرى كيف بإمكاننا أن نحرز تقدما أكبر. أعتقد أن الصين والقطاع الخاص يجب أن يقوموا بعمل أفضل لكي نرى أن هذا سوف يفيدهم على المدى الطويل في أن تستمر هذه الدول في البقاء. أتذكر عملية وضع مسودات هذه الإعلانات الختامية في الاجتماعات، وفي كثير من الأحيان تبدأ في المساء، وتبدأ في أوقات متأخرة من المساء وتستمر طيلة الليل. وهنالك رسالة في هذا الأمر، وهي أن الناس يشعرون بالتعب في آخر هذه العملية لدرجة أنهم مستعدون للتوقيع مع حلول الصباح. وكلمة طواعية تبدو جيدة عندما نصل إلى 4 صباحا. أعتقد أن الشيء الأخير الذي ذكرته وهو أنه في مصلحة الجهات المقرضة أن تكون هنالك عملية منظمة للتعامل مع القروض الفائضة مع الدول، لأن تكلفة التعامل مع الوضع السيء فيما بعد ستكون أعلى من ذلك. ولكن قبل أن نختم أريد أن أثير موضوعا آخرا، وهو يبني على أساس ما قلته، أنه يجب على الصين أن تشارك بصورة أفضل، وأن حتى البنك الدولي لديه مساهمين، والولايات المتحدة هي أكبر مساهم فيه، وهذا يجلب قوة، وهو أنه يجمع الجميع في مؤسسة واحدة. ولكن الآن بعض المساهمين هم في الأساس لا يتفقون مع بعضهم البعض. هنالك توتر، وهي أكثر من توتر في بعض الأحيان بسبب الظروف الجيوسياسية. وأعتقد أنه من الضروري أن نفهم ما هو وجهة نظرك في التعامل مع هذا العالم الذي هو في حالة انقسام متزايدة. أين هي المساحة للبنك الدولي نصبح مساحة للناس الذين هم مختلفين في الآراء لكي يتفقوا، أم أننا سنكون في خضم هذا؟ لا أريد أن أستخدم كلمة النزاع، ولكن هي خلافات. أعتقد أن الوضع لا بأس على حتى الآن. رأينا ما جرى في اللجنة التي انعقدت قبل شهر. روسيا هاجمت أوكرانيا، وكانت هنالك حرب جارية وهي مساهم أيضا. وكيف نتعامل مع هذا الأمر؟ لم يأتوا على مستوى عال من التمثيل. وزيرهم تحدث عن طريق الفيديو، وبعض المساهمين خرجوا من الغرفة، وبالتالي هذا كان إظهارا للمعارضة لما تقوم به روسيا. ولكن من وجهة نظر البنك الدولي نحن نستمر في العمل. مجلس أمنائنا لا يزال يعمل، وهنالك آراء قوية بشأن الحرب، وهذا يشمل أيضا الصين والهند، وأيضا الجهات المقرضة من خارج نادي باريس. وبالتالي هذه نحن نسمح بمساحة آمنة.
ولكن ما حصل بالنسبة للديون أن تركيبة الديون تغيرت على مدى العشرة سنوات الماضية. في معظمها في السابق كانت يملكه نادي باريس وكنا نملك القليل منه. على سبيل المثال سريلانكا لا تدين بالكثير لنادي باريس، ولكن معظم الديون في العالم منظمة بحيث أنها تكون لنادي باريس. بالتالي نرى أن رئيس لجنة المقرضين ليس لديه أي معرفة بذلك، وبالتالي أعتقد أن هذا هو تطور في المنظومة الذي يجب أن نحدثه حتى نتمكن من الاستفادة بصورة أفضل لقضايا الديون، وهذا يدخلنا أيضا في قضايا التجارة وما إلى ذلك. يجب أن يكون هنالك إدراك في العالم أن هنالك دور كبير للدول المتقدمة والغنية. يبدو أننا سوف نتخطى الوقت المحدد. سوف نستمر في هذا الحديث مع المشاهدين. شكرا جزيلا ديفيد، هذا كان حديث مجدي جدا. فيما يتعلق بالعملية سوف أفتح المجال الآن للأسئلة. هنالك أسئلة سوف نتلقاها من المشاركين عبر الإنترنت. سأطلب منكم أن ترفعوا أيديكم وزملائي سوف يجلبون لكم الميكروفون، والرجاء طرح سؤالكم بصورة واضحة. السؤال الأول من مشارك على الإنترنت وهو الدكتور أونياغو، والسؤال: نرى المزيد من الأزمات والكوارث البيئية التي تؤثر على التنمية. ما هي الاستراتيجية التي يضعها البنك للتعامل مع هذا الموضوع مع التركيز على التنمية والأمن الغذائي؟ سأبدأ بك ديفيد. الرجاء المشاركة في أي وقت، أنت تعرف الكثير عن هذه المواضيع. جزء من هذه الإجابة أيضا كما تعرفين لدينا خيارات وأدوات للتعامل مع الكوارث، بحيث نرى أن هنالك دول أكثر عرضة للكوارث الطبيعية وهنالك أدوات مالية أخرى موجودة. وأريد أيضا أن أذكر التنوع البيئي والبيولوجي والذي نستخدمه لحماية البيئة بصورة مباشرة. وأقول منحا ثالث وهي العملية التي قمنا بها خلال جائحة كورونا، وفيما نرى دول تتأثر بصورة نتمكن نحن أيضا من الاستجابة بصورة أسرع. هل لديك أي تعليق؟ مجرد تعليق هامشي. إحدى القضايا التي يجب علينا التفكير فيها في البنك وأيضا مجلس المساهمين هو نماذج المالية التي يعتمدها البنك، وهل تدعم الدور الذي يريد البنك أن يلعبه. وأفكر هنا في القدرة على زيادة التمويل المفاجئ، وعلينا أن نحافظ على وجود لهذه الأموال بصورة مسبقة قبل أن نضطر إلى صرفها على مدى السنتين القادمتين. أنا أؤيد مثل هذه الفكرة، ولكن ما يحدث مع بنك التنمية، وأنا متأكد أنك تفهم هذا الموضوع أفضل، ولكني أتذكر أن هنالك قدرة موجودة لدى بنك التنمية بالتعامل مع حالة واحدة بقيمة 10 مليارات دولار، وإذا حصلت قضية أو أخرى إضافة إلى الأزمة الأولى، كيف نتأكد من أن نماذج التمويل تسمح لنا بلعب الدور الذي نريد أن نلعبه فيما يتعلق بالتمويل المفاجئ، وأننا سوف نحاسب على ذلك. هذا هو نقاش جار الآن، وهنالك أخبار جيدة فيما يتعلق بهذا الأمور، وهنالك مرونة أكبر مما قد نكون على اطلاع بها. سأذكر بعض الأمور، ولكن هنالك هامش
ممكن يمكننا الإضافة إليه أولا في التعامل مع جائحة كورونا، وبعد ذلك بإمكاننا توسيع هذه الوسادة. وهنالك أيضا ناحية أخرى، لدينا أيضا نوافذ متقاطعة من أيضا فيما يتعلق بالتمويل. وسأذكر أيضا عفوا نسيت ما أردت أن أقوله، ولكن هنالك وسادة رأس المال التي تسمح لنا بإيجاد الأموال الإضافية. عفوا، لا، دعوني أتحول إلى الجمهور وأرى إذا ما كانت هنالك. حسنا، السيدة التي ترتدي قميصا أسود على يساري، تفضلي. شكرا جزيلا لرفع يدك. ممكن أن تعرفي بنفسك وتطرحي سؤالك بسرعة. اسمي ياسمين، أنا أعمل هنا في مجموعة البنك الدولي. سؤالي حول عدم المساواة. أولا، هل تعتقد أننا نحن متوجهين باتجاه كساد عالمي؟ ثانيا، اللامساواة المتزايدة في داخل البلدان وبين البلدان، هذا سيؤدي بنا إلى مسار أزمة جديدة. ديفيد ملبس، ممكن أن تجيب على هذا السؤال. أولا، من الواضح جدا أن هناك كساد يواجه عدة بلدان، ولكن يتم تحديدا من قبل إلى متى ستستمر هذه الحرب الروسية الأوكرانية، وكم التي ستقع في براثن هذا الكساد. وما نحتاجه أننا حاليا نواجه أيضا تضخم متزايد، هذا هو ما يواجه ما يغذي المخاوف حيال التأخر في الناتج الإجمالي المحلي، مثل ما هو حاصل في بعض البلدان مثل الصين وغيرها. وهناك مخاوف حول هذا الأمر، أن النظام العالمي مؤسس بصورة بحيث دائما يهمش الدول النامية. فهذا كان بارزا في أبان جائحة الكوفيد، بحيث أن قامت هذه الدول بالاقتراض من المجتمعات الدولي، ثم قاموا بضخ هذه الأموال بطريقة غير مباشرة في الاقتصادات المتقدمة. وهذا أيضا ترجم من خلال السياسات المالية، وأيضا بارز أيضا في الاستجابة لأزمة الغذاء الدولية، ومما فاقم من مسألة اللامساواة. وأود أن أطرح هذا السؤال من المشارك عبر الإنترنت، وهذا السؤال أطرحه عليكما أنتم الاثنين فيما يتعلق في مجال التعليم. وهو طبعا مجال الآن يواجه الكثير من المشكلة. هناك الكثير من التلاميذ الذين بدأوا بالتسرب من المدارس أو يواجهون مستوى تعليمي سيء مقارنة بزملائهم، وهذا أيضا فاقم الانقسام واللامساواة الرقمية في داخل البلدان وبين البلدان. فكيف تعتقد أن ممكن مساعدة البلدان بحيث ليس هناك تلميذ يتم التخلي منه ويبقى متخلفا عن الركب التعليمي؟ أولا، مسعود للإجابة على هذا السؤال. فيما يتعلق بالتعليم، أنا نظرت في هذه المسألة زملائي في المركز التنمية العالمي السنوات القليلة الماضية، وقمنا بتحليل ودراسة الأمر، ما هي التدابير الناجعة والتي أخفقت في تحقيق أهدافها. ندرك جميعا أن مخرجات التعليم في كثير من البلدان ضعيفة. حتى الأطفال الذين يحضرون المدارس أداؤهم منخفض، وعلى الرغم من ذلك العائد على الاستثمار التعليمي عالي جدا. لذا المسألة مهمة جدا أن يبقى الأطفال في المدارس على الرغم من عدم جودة التعليم. هذا شيء يجب أن نضعه نصب عيننا دائما. ثانيا، فيما يتعلق بتدخل أظهر أثره بشكل كبير على مستوى وعلى نطاق واسع، بحيث أن لم تكن هناك تجربة ل10 أو 100 أطفال، ولكن في جميع البيئات هي مسألة تقديم الوجبات
في المدارس. إذا استثمرت في تقديم وجبات غذائية في المدارس، من السهل جدا أن تقوم بتقديم هذه الوجبات باستخدام التكنولوجيا الحديثة، والمسألة أصبحت سهلة. فالأطفال الغير جائعون يتعلمون بصورة سريعة جدا مقارنة بأقرانهم. والنقطة الأخيرة التي وددت أن أذكرها بخصوص التعليم، هناك تردد من قبل وزراء المالية في بعض البلدان حتى يقترضوا الأموال من أجل التعليم، ولكن هم مستعدون للاقتراض من أجل مشاريع وقطاعات أخرى. فلا أدري لماذا نسمي هذه القطاعات الناعمة مثل الاستثمار في التعليم. هكذا ينظر إلى الأمر، أن ليس هناك منطق في عدم الاستثمار في التعليم. وإذا أردت أن تقترض الأموال من أجل هذا القطاع، هذا لا بأس به، لأن على مستوى البلد هذه مسألة مهمة ومستدامة. وددت أن أركز على هذه النقاط. شكرا جزيلا مسعود وملبس. نعم، تعقيبا على ما ذكر حول تقديم الوجبات الغذائية في المدارس، هناك بالتأكيد علاقة حول هذا الأمر. كنت في المغرب مؤخرا، بحيث أن الحكومة تسمح بتقديم المخصصات وبدعم من البنك الدولي وبمساعدة مؤسسات غير حكومية لتقديم هذه الوجبات، وهذا أحدث أثرا كبيرا. وعجبتني نقطتك، وخاصة أن هذا الاستثمار مهم جدا وحيوي، وسلطنا الضوء على هذا الأمر في أثناء تقديمنا ووضعنا لتقارير مؤشرات التنمية البشرية. عودة إلى النقطة التي أريد أن أذكرها، نستخدم هذه الوسادة المالية مرة أخرى أثناء مجابهتنا لهذه الأزمة. وآخر 5 سنوات كان هناك تحويل من أيدا الذي انخفض عندما قامت مجموعة البنك الدولي بمواجهة بعض الانخفاض في أرباحها، ولذا عدد البلدان استطاعت أن تواجه هذه النفقة العاجلة باستخدام هذه الوسادة. وخلال السنوات القليلة الماضية قمنا بحث الدول حتى أن يقوموا باستبقاء الفائدة ثابتة أثناء اقتراضهم من البنك الدولي، وهذا ساعدهم على مواجهة التزايد في أسعار الفائدة في ظل الأسواق الحالية. لذا كانت مسألة النافذة المتاحة أمامهم تم تمديدها في 2020. هذا يعني أن الموارد المتوافرة أمام الدول البلينكن هذا يعطي بعض الفسحة من التخفيف على بعض الدول. فمن ناحية التمويل نستطيع أن نقوم بالتمويل الطارئ حتى لمجابهة الموجات المتتالية، فممكن أن نقوم بالمساعدة في هذا المجال. وما أدركنا أن هناك سبيل لتمديد هذه المساعدات. ففي يوليو أيار 2020 كانت أكبر من هذه الوسادة في 2019. فنستطيع بارتياح نقول هناك الحزمة الجديدة التي نقدمها هي 170 مليار. ففي أبان الجائحة كانت 150 مليار في تلك 15 شهر الذي بدأت في 2020. وبعد سنتين عندما نقيم أداءنا لدينا قدرة على تقديم حزمة بمعدل 170 مليار، ولدينا أيضا الأيدة المقبلة التي ستبدأ في يوليو المقبل. ونرى أن هناك تمويل للتو بقى متبقى من 2020. وكل هذه التدابير ساعدتنا على مد المساعدة على قدر الإمكان. وأنا وأحيي طاقمنا في البنك الدولي الذين يعملون عن بعد وفي منازلهم الذين يساعدون على هذا الأمر. وأيضا أحس بالسعادة بسبب تواجدهم معنا هنا فعليا وشخصيا معنا اليوم في القاعة. سؤال من الجمهور معنا، السيد أمامي. عرف بنفسك واطرح سؤالك فضلا. شكرا ديفيد ومسعود. أنا فيليب من الجانب الألماني في
البنك. هناك عدم مرونة وعدم قدرة لصمود البلدان لمجابهة الأزمات المتكررة منها جائحة الكوفيد، وتحدثت عن التنمية الشمولية وأيضا تغيير في هذا التقرير المؤخر عن ثروة الأمم الذي طبعا تحدث عن رؤوس المال البشرية والمالية وغيرها. فوددت أن أعرف من ناحية تحليل الناحية الاستراتيجية كل تلك الأمور متسقة مع النهج الجديد الذي علينا أن نطبقه كبنك. هل ممكن نجعل سؤالك أولا ثم أعود لك مرة أخرى للأسئلة التالية؟ نعطي الفرصة للإجابة نعطي الفرصة لملبس حتى يجب على السؤال. البنك يعتمد منهجين هنا على أساس المعرفة والدولة، ويجب أن ننظر إلى طريقة تسمح لدول بالنظر إلى الأمام وأن تدرك أنها يجب عليها أن تبني رأس المال البشري، ولكن هذا يجب أن يكون جزء من إطار الشراكة مع الدول المعنية، والبنك يعطيها رؤية لمدة 5 سنوات وتنطوي على ما يتوجب على الدولة المعنية أن تقوم به، وهذا هو عبارة عن عملية مفيدة جدا. لذا أقول لمسعود ولجميع أصحاب المصلحة هنا، أنا أشجع استلام المدخلات هنا. إذا رأيتم برنامج لمساعدة دولة معينة وترون أنه جيد وأن برنامج آخر ليس جيد وأن نحاول تفاديه، البنك لديه مجموعة متنوعة 30 نوعا من البرامج، ولا نحصل على مدخلات بالقدر المتوجب أن نحصل عليه، وبالتالي تبدو جميعها على أنها فعالة. أريد أن أضيف نقطة على هذا الموضوع. أعتقد أن التحدي الأكبر لمنظمات مؤسسات مثل البنك الدولي ومؤسسات شبيهة أنه متى وضعت الاستراتيجية أو الرؤية على مستوى المجلس الأمناء كيف نقوم بتفعيلها على الأرض، وكيف نراها جزءا من النشاطات الفعلية التي يقوم بها تلك الوحدات الغير مركزية. لدينا شراكة مع دول واستراتيجية لذلك كما أشرت، وأعتقد أن هذه هي اللحظة التي يجب مراجعة جميع هذه الأمور، ليس فقط في سياق ما إذا كان لها معنى أو ما إذا كانت متسقة مع التوجه الاستراتيجي الذي تم وضعه. إذا كانت هناك استراتيجية للشراكة مع دولة ذات دخل متدنى وكانت هنالك كثير من الأمور المثيرة للاهتمام ولكنها لا تتعامل مع التغير المناخي والأمن الغذائي والتحديات التي نواجهها ونضطر أن نتعامل معها كمؤسسة، أعتقد أن ثمة شيء ناقص في تلك الاستراتيجية، وهذا هو التجاذب القائم. من الصعب طبعا أن نقول لا للأشياء الصحيحة والجيدة، ولكن هنالك بعض الأمور التي ليس لها أي منطق، وبالتالي فإن المؤسسة تسعى إلى تحقيق ذلك على المستوى الإجمالي. نحن نعمل بصورة جاهدة على ثقافة أماكن العمل، والشيء الذي نركز عليه أن هنالك مجموعات ممارسة ضمن البنك وهنالك مجموعات إقليمية وهناك مجموعات أخرى يجب إشراكها عند التفكير في هذا الأمر. وبالتالي هناك لجنة العمليات التي لديها نظام وعملية لتحكم كيفية الحصول على المدخلات في البنك الدولي. أعتقد أن هنالك اجتماع كبير سوف يعقد هذا الأسبوع، لا أتذكر بالضبط أي يوم، ولكن لجنة العمليات هذه سوف تنعقد ويجب أن يكون هنالك نقاش فعال، لأن المشكلة هي بالضبط كما ذكرتها،
الأمر لا يجدي إذا كانت هنالك 20 مجموعة مختلفة شاركت في الوثيقة المعينة، ولكن هذا لا يفيد الدولة أو المجموعة التي تعمل على العمليات، لأنه من الضروري أن نقول لدولة بعينها أنه يجب أن تحدث تقدما في منحى ما. أعود إلى فيليبس إذا سمحت الرجاء الوقوف وطرح سؤالك. تحدثتم عن مجموعة 7 وأريد أن أقتبس من البيان الختامي، وهي إعادة التركيز على قيام القطاع الخاص بالمشاركة، ونتطلع إلى العمل مع المؤسسات التمويل العالمية لتحسين إطار مثل هذه المشاركة. أظن أن هذا دعوة مهمة للبنك، وأريد أن أحصل على رأيكم. نعم، طبعا مجموعة 7 تساند ما أحاول أن أقوم به فيما يتعلق بشفافية واستدامة الديون، وهذا أمر مهم، وهم ينخرطون في مثل هذه النقاشات. كل دولة من دول مجموعة 7 تشارك، والمشكلة ليست هذه الكلمات الرائعة، ولكنها تقول أن يجب أن تكون هنالك معاملة مقاربة، وهذه هي المشكلة. اقترحت أن نوضح قواعد كيفية تقييم وتنفيذ مثل هذه الكلمات الرئيسية، كيف نقوم بالتعامل مع مثل هذه الكلمات، لأن هذا يسمح بوجود فراغات كثيرة للجهات الدائنة بألا تنظر في مثل هذا الموضوع وألا تعامل هذه الدول بمساواة. وبالتالي سررت جدا بالنقاش الذي جرى ضمن مجموعة 7 والدعم الذي حصلنا عليه فيما يتعلق بهذه المواضيع، ولكن فيما نمضي إلى الأمام فإن التفاصيل مهمة. عندما نتحدث عن زامبيا وتشاد، عندما نقول أنه يجب أن تحصل على معاملة مشابهة، فهذا بالطبع مهم بالنسبة للناس الذين يعيشون في تلك الدول. ولهذا السبب لدينا كثير من الناس يعملون عن كثب مع صندوق النقد الدولي لكي يحصلوا على نتائج جيدة. أعتقد أن لدينا وقت متبقي لسؤال واحد من أستر، وهي تسأل كيف يمكن لأسعار النفط والسلع الأخرى التي تزداد أسعارها أن تخفض. وفي أوغندا حيث تتواجد الأسر المعيشية ذات الدخل المتدني والمتوسط تعاني أكثر شيء. لأبدأ بك مسعود وبعد ذلك نتحول إلى ديفيد إذا كانت لديك أي أفكار. سأقول فقط يجب أن ندرك أن الأسعار هي انعكاس لظروف السوق، ومن الناحية الإدارية لا يمكننا أن نرفع أو نخفض الأسعار إلا من خلال الضرائب. في بعض الأحيان لدى بعض الدول الآليات للتحكم في الأسعار، عندما ترتفع أسعار الطاقة فهي تخفض من الضرائب المفروضة على تلك البضائع والمنتجات، وبالطبع هذا يؤثر على الميزانية ولكنها تخفف من الضغط على الأسعار. ما هو مهم بالنسبة لي، هل بإمكاننا أن نستخدم الدعم الزائد للأسر المعيشية ذات الدخل المتدني؟ هل بإمكاننا أن نقوم برفع سقف الضمان الاجتماعي للأسر المعيشية عوضا عن دعم المنتجات، وأن نقوم بتقديم المساعدة للناس الذين هم بحاجة إلى مزيد من الموارد المالية للتعامل مع ارتفاع الأسعار؟ هذا ما يفضل الاقتصاديون، ولكنه أكثر جدوى، لأن إحدى الأشياء التي حصلت في أثناء أزمة كوفيد وأحدى النتائج الأفضل هي أن الدول عملت على تحسين آليات شبكات الأمان. والآن من الأجدى هنا أن نستخدم شبكات الأمان الاجتماعي والتي تستهدف الناس الذين هم بحاجة إلى مثل هذا الدعم، على سبيل المثال لتغطية تكاليف البنزين.
وأيضا استهداف الأسر المعيشية التي تستخدم البنزين بصورة أكثر. من الناحية الأخرى أيضا استغلال هذه الأموال لمساعدة الأسر المعيشية ذات الدخل المتدني هي طريقة أفضل للقيام بذلك. ديفيد، قبل 18 شهرا قلنا ماذا يمكن للبنك الدولي أن يقوم به. قلنا بعد 5 سنوات سوف نقوم بمساعدة 50 دولة لوضع مثل شبكات الأمان هذه، وبالتالي أنا أفضل الاعتماد هذا الأسلوب. شكرا مسعود. ديفيد، هل لديك أي آراء بهذا الخصوص؟ هذا موضوع مهم وكبير. الدول تساعد الناس بالطريقة الصحيحة وألا تقوم باعتماد الأساليب الخاطئة للقيام بذلك. أسعار البنزين هي مثال جيد. نسمح للأسعار بأن ترتفع وبعد ذلك نقوم بدعم الأسر المعيشية الفقيرة. قمت بالاجتماع أمس مع مجموعة التحول الرقمي وتحدثنا أيضا عن شبكات الأمان الاجتماعي، لأن التقنية تسمح لنا الآن تعطينا أداة جديدة في مجتمع التنمية بحيث نحصل على الأموال النقدية ونقوم باستهداف مجموعة معينة من الناس، لأنه لا يسعنا أن نأخذ حقيبة ملآنة بالنقد، ولكن الآن من خلال التقنية بإمكاننا أن نحول الأموال من خلال هاتف النقال للناس. وفي السابق لم تكن هنالك فرصة متاحة لتحويل الأموال للنساء لاستخدامها في الدول النامية. الآن النساء يمكن أن نستهدفهم الآن، وميخائيل كان موجودا بالأمس وهو رئيس مجموعة الأمان الاجتماعي، وتحدث عن 50 دولة وقال أن هنالك منظومات قوية في كثير من الدول، والمملكة المتحدة أعلنت أنها من أجل الاستجابة لأسعار الكهرباء والبنزين المتصاعدة فهي ستضع الأموال في حسابات المصرفية للناس، وهذا يخلق شبكة أمان اجتماعي. وبالتالي فإننا لا نريد أن نضع سقفا على الأسعار وارتفاعها نترك الأسعار ترتفع بعض الشيء وبعد ذلك نحاول أن نخفف من عبئها على الناس. أريد أن أذكر أشياء أخرى على الدول أن تتفادى وضع ضوابط على الصادرات. بعض الدول تميل إلى أن تقوم بذلك. عليها أن تتفادى أيضا أن تبتاع الواردات وأن تتحكم في التضخم المالي بأن تضع كميات هائلة من الأموال في الواردات. هذا هو لديه تبعات اقتصادية سيئة ويجب أن يكون هنالك موازنة. والنقطة الأخيرة هي التحول في مجال الطاقة، لأن الطاقة هي نقطة الانطلاق للوصول إلى الكهرباء وهي النقطة الأساسية للأسمدة، وعلينا الاعتماد على روسيا كبير طبعا وهائل في مجال الطاقة. وأنا ألقيت خطبة في الأسبوع الماضي في المنتدى تشرشل، والآن بعد الحرب العالمية الثانية واجهت أوروبا تحدي إعادة الإعمار، والآن هي تواجه تحدي كيف بإمكانها إعادة أو الابتعاد عن الاعتماد على روسيا في مجال الطاقة، لأن هنالك اعتماد كبير وهائل على الطاقة من روسيا. وكان هنالك نقاش صريح حول وجود أو التحول إلى مجموعة من إنتاج الطاقة النظيفة، ونتحدث عن التحول في مجال الوقود، وأن في إفريقيا أن تنتج الغاز الطبيعي لأنه أنظف بكثير مما يحدث الآن. اليوم ويوما بعد يوم نرى الناس يتحولون فيما تمتص أوروبا الغاز الطبيعي المتاح في العالم، فهذا يقطع الغاز الطبيعي عن الدول النامية ويؤثر على الإنتاج. هنالك
بدائل في مجال الديزل وحرق الغاز لإنتاج الطاقة في هذه الاجتماعات الهشة جدا، وعلينا أن نجد طرق أو طريقة أفضل للقيام بذلك. وبالتالي يجب أن تكون أوروبا أكثر صراحة في التحول في مجال الطاقة. كان هنالك أيضا نقاشا حيا حول استخدام الطاقة النووية والغاز الطبيعي. بولندا تأخذ الغاز الطبيعي من النرويج، المغرب أيضا الجزائر تمرر الغاز الطبيعي عبر إيطاليا. طبعا هذه هي من الحجر الأحفوري، ولكن هنالك بدائل أفضل، وعلى العالم أن يناقش هذه البدائل بصورة واضحة وصريحة وأن يدخل في مثل هذا النقاش، لأن البديل هو سيكون أسوأ بصورة أكبر فيما يتعلق بإنتاج وانبعاثات الكربون، ولا سيما في الدول الفقيرة. في كل يوم يشعر الناس، ولا سيما الدول الفقيرة والناس الأثرياء في الدول الغنية الفقيرة، يشترون الديزل، وبالتالي فإن كثافة انبعاثات الكربون تزداد يوما بعد يوم، لأن استخدام ثاني أكسيد الكربون يرتفع. إذا سمحت لي حتى نختتم، ممكن تسمحي لي أن أعقب. ليس هناك من الناحية النظرية ليس هناك فارق يذكر بين حرق الفحم وحرقه هنا في محطات توليد الطاقة هنا، وامتصاص واستخدام الغاز الطبيعي هنا. عفوا، وما ذكرت ليس هناك فارق من الناحية النظرية بين حرق الفحم هنا وامتصاص استغلال كل الغاز الطبيعي من الأسواق وإجبار شخص ما محروم من الطاقة بحرق الفحم في أماكن أخرى، وهي مشكلة تواجه الكوكب بأكمله. وهذا طبعا نوع من النفاق المتفشي هنا فيما يتعلق بتلبية احتياجاتنا هنا في أمريكا وأوروبا، ولكن نحن لا ندعم مشاريع استغلال الغاز الطبيعي من بلدان أخرى، فإما هي طاقة نظيفة أو من وقود من مصادر مثل الوقود الأحفوري. لذا وددت أن ندفع بهذا الأمر حتى نناقشه، وهذا صعب لأن يواجهني مرة أخرى في بعض الحالات عندما ناقش نفس هذا الموضوع مع أصدقائي يقولون لا أنت لست، أنا أفضل وأميل إلى استغلال الوقود الأحفوري، ولكن حتى ننتقل باستخدام الطاقة من مصادر نظيفة علينا أن نلعب كل واحد بدوره. سأعطيك الفرصة لإلقاء الكلمة الأخيرة ديفيد. نعم لأن دخلنا الآن في التفاصيل، لكن بشكل عام العالم يواجه هذه الأزمة الهائلة. من المهم جدا أن نناقش هذا الأمر ونناقش الحلول، والبنك الدولي في وسط هذا النقاش ويرغب أن يكون في خضم هذه المناقشات للتوصل إلى حلول لمساعدة البلدان على النمو وفي مكافحة التغير المناخي في نفس الوقت. شكرا مسعود.